كنت بكتب موضوع عن الإنجاب بعنوان لماذا ننجب أطفال. وأنا بعمل سيرش عن موضوع الإنجاب ده، لقيت قصة لشاب هندي قرر إنه يرفع قضية على أبوه وأمه علشان جابوه الدنيا دي وخلفوه بدون إذن غصب عنه. فقال إيه الراجل الشاب الهندي ده؟ أنا بحب أهلي طبعا، ولكن هما مفكروش فيا لما خلفوني، كانوا بيفكروا في نفسهم وسعادتهم وبس. لكن مين اللي قال إني موافق؟ مين قال إني عايز أجي العالم ده وأعيش تعيس؟ إزاي محدش شايف إن إجبار طفل على الحياة غصب عنه ثم إجباره على العمل غصب عنه يعتبر خطف وعبودية؟ فأنا مضطر آسفًا أقاضيهم علشان أثبت حقي إني جيت غصبٍ عني. ده شاب هندي مش مصري. أصدقائي المحاميين أين أنتم؟